إذا كان طفلك عمره عامان ومصاب بحمى وسعال خفيف، فإليك بعض الإرشادات للتعامل مع الحالة. 1. الراحة والترطيب. يجب أن يحصل الطفل على الراحة الكافية والنوم الجيد. قد يكون من المفيد ترطيب الجو في الغرفة باستخدام جهاز الترطيب أو وضع وعاء ماء بجوار السرير. 2. مراقبة درجة الحرارة. يجب مراقبة درجة حرارة الطفل بانتظام، وإذا ارتفعت درجة الحرارة بشكل ملحوظ، فيجب استشارة الطبيب. 3. السوائل الدافئة. يمكن إعطاء الطفل سوائل دافئة مثل الشاي الدافئ أو الحساء الدافئ للمساعدة في تخفيف السعال وتهدئة الحلق. 4. تجنب التعرض للتدخين. يجب تجنب وجود الطفل في بيئة مليئة بالدخان أو التدخين السلبي، حيث يمكن أن يزيد من أعراض السعال. 5. استشارة الطبيب. إذا استمرت أعراض الحمى والسعال أو تفاقمت، يجب عليك استشارة الطبيب لتقييم الحالة وتوجيهك بشأن العلاج المناسب. مع الأخذ في الاعتبار أن هذه النصائح العامة، يجب أن تستشير الطبيب المعالج للحصول على توجيهات محددة لحالة طفلك وفقا لتقييمه الطبي الشخصي.